وهذه رسالة للأخوات اللي الحين تذكروني بعد إيش، خلاص روحوا انبسطوا لحالكم، أنا في بيروت. حقيقي لبنان ما في زيها في جمال وروعة جوها، جو ولا أروع، مرة حلو الجو يجنن. very nice. هلو وما زلنا في التصوير، وأنا ماني تعبانة بس جوعانة شوي. ما ودي تفهمني خطأ، إن جت عليك اللي عطا خوف، ومن بعد مدة طويلة توي في بلا طريق جاني متحسف ونادم، جاني مدري لي رجع. أصحابي التانيين يعرفوا نفسهم، أبغى أسافر كمان يعرفوا نفسهم ضروري.